الجامعة الإسلامية دار العلوم هي أكبر وأقدم جامعة إسلامية أهلية في شبه القارة الهندية، لا تدانيها أي جامعة في هذه الديار في الشعبية والمحبوبية. أنشئت دار العلوم في 15 من شهر محرم عام 1283 للهجرة، الموافق 31 من شهر مايو عام 1867 للميلاد، بعدما قضى الإنجليز نهائيا على الحكم الإسلامي ولفظت الدولة المغولية أنفاسها الأخيرة، وفشلت الثورة عام 1857 للميلاد في الهند، وكادت أن تتكرر قصة إسبانيا على أرضها لولا أن تدارك الأمر أولو المعية إيمانية من غيار العلماء المخلصين بقيام هذه الجامعة كمعقل إسلامي منيع. تقع دار العلوم في مدينة ديوبند شمالي الهند على بعد 150 كيلومترا من دهلي عاصمة الهند. وبدأت دار العلوم كمدرسة صغيرة تختص بدراسة العلوم الدينية والعربية وغرس التربية الإسلامية في نشء الإسلام، ثم تطورت إلى ما هي عليه الآن، وهي الآن أكبر جامعة إسلامية خاصة بالمسلمين في شبه القارة الهندية. وأسهم في إنشاء دار العلوم نخبة مخلصة من العلماء الغيارى، على رأسهم الإمام محمد قاسم النانوتوي، والعلامة الفقيه رشيد أحمد الكنكوهي، والعالم الجليل أديب العربية ذو الفقار علي، والشيخ الحاج عابد حسين وغيرهم. ويتعلم فيها الآن أكثر من 4000 طالب. زارها الشيخ محمد رشيد رضا المصري صاحب تفسير المنار، فقال عنها: إني رأيت في مدرسة ديوبند التي تلقب بأزهر الهند نهضة دينية وعلمية جديدة، أرجو أن يكون لها نفع عظيم، وما قرت عيني بشيء في الهند كما قرت برؤية مدرسة ديوبند. كما زارها مئات من العلماء والمفكرين العرب قديما وحديثا، وأبدوا عنها انطباعات غالية كلها مسجلة لدى الجامعة. هدف دار العلوم تعليم الكتاب والسنة على المستوى العالي بجميع ما يتعلق بها من العلوم، وتدريس اللغة العربية، وتخريج علماء متطلعين في العلوم حريصين على نشر الإسلام، وأكفاء في خدمة الدعوة والرسالة على نهج يتطلبه العصر ومتطلباته. من خصائص دار العلوم تدريس الحديث الشريف على المستوى الشامل رواية ودراية، واعتدال المسلك، والتوكل على الله، والبساطة في العيش، والجهاد للحق، ومكافحة البدع والخرافات، ونشر العقيدة الصحيحة، والعمل على حفاظ الدين. نهجت دار العلوم ولا تزال منذ اليوم الأول منهج الإمام أحمد بن عبد الرحيم المعروف بولي الله الدهلوي في فهم الإسلام وعرضه وشرح تعاليم الكتاب والسنة. إن دار العلوم فريدة بين شقيقاتها من الجامعات والمعاهد الإسلامية في الهند وخارجها في أنها أقامت لتدريس الحديث الشريف خاصة قسما باسم دار الحديث يلتحق به كل عام دراسي نحو 1000 طالب، وإنها تميزت بين شقيقاتها بشرف تدريس الحديث الشريف بهذه العناية والشمولية. والتعليم هنا مجاني في كل المراحل والأقسام، بل تهيئ للطلاب السكن والغذاء والدواء والكساء وكتب الدراسة. ولا تقبل دار العلوم أي معونة من الحكومة، ولا تملك إقطاعات
أو موارد ثابتة، وإنما تغطي ميزانيتها تبرعات الشعب المسلم وإعانة المخلصين الغيار على الدين والعقيدة والعلوم الإسلامية من الأثرياء وذوي الخير من داخل الهند وخارجها. والعلماء المتخرجون منها يقومون بنشاطات متنوعة في الريادة الدينية والمجالات الاجتماعية والسياسية، ويؤدون خدمات متعددة الجوانب كالتدريس والإفتاء والقضاء والدعوة والإرشاد والخطابة والإمامة والصحافة والتأليف والبحث العلمي والقيادة العامة. كما يشتغل البعض بأعمال حرة أخرى كالتجارة والزراعة والصناعة.